كسرا أحمد فاق الورى عليه السلام أفضل صحابتي أنيسه سرورا سرورا أبو بكر صديق الله عليه السلام صلوات تسليم على حميم زمرا زمرا ترهيم ترضية عليه السلام تطريق بين الحق وباطل كهرا كهرا عمر ولي فاروق الله عليه السلام جامع القرآن أنفق مالا خيرا خيرا عثمان ذي النورين عليه السلام صلوات تسليم على حميم زمرا زمرا ترهيم ترضية عليه السلام قاتل الكافرين ضارب كسرا كسرا علي هيدر